ابو الجيش انضرب، حتى ابو الجيش انضرب، ضربوا جماعة رئاسة الوزراء لابسين اسود، مافيات عبد المهدي ذول الايرانيين ذول، حتى الجيش ضربوه خطيه. هذا جند العراق البطل، هذا جند العراق البطل ضربوه جماعة عادل عبد المهدي لابسين اسود رئاسة الوزراء. هذا الجيش العراقي، هذول الابطال.